عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ وياكم ماما القناة مع أسامة. طبعا اليوم رجعنا لكم فيديو جديد. اليوم طبعا حنلعب ماينكرافت من سيرفرنا المجهول الاسم. كتبوا لنا اسم بالتعليقات وحطوا لنا لايك واشتراك. واليوم ويانا محمد. محمد اخويا. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ اليوم حنستكشف لكم السيرفر بعد يومين من فيديو ذيك المرة. يعني ذيك المرة شفتوه، ها شنو وينك؟ ايه، ذيك المرة شفتوه قبل يومين، بس شوف تحديثات صارت بيومين وبس. خليكم مع المقطع. طب هسه يلا حنطب. هاي هنا تم حرق كان بيت محمد اخويا، بيت حمزة. طبعا لا تقولون ender من chest حمزة. شفتوه. لا تقولون منو حمزة. حمزة اللي يعني تعرفوه. تعرفوا طبعا حمزة. محمد لا تفلش، باش يسوي يا ولد. هاي حرقنا بيتهم تجاوز، احنا سوينا منطقة للبيوت، هم بقوا هنا فحسبناه تجاوز، فشنو شلنا بيوتهم. هسه نبدي بأول محل، محل علي اللي هو كان هنا. علي اذا شفت الفيديو هو ما يعرف بينا شلنا محلك. هنا كان محله وهنا كان، وسويت له محل هنا جديد. هاي بعض البقرات يرحبون بكم والله. أبغى رهيب. بعض من نفسنا. بس وخر، بس وخر، خلينا نروح. آخر. شباب تعذيب تعذيب. طيب وين راسه؟ يلا ولي. لا ضرب لا. شباب مو هسه استعرض لكم ادوات. هذا محلي المفروض اني باني ومسوي بيه اشياء. قلنا بالاخير استعرض الادوات. بوا شكله خنفشاري. هذا محل محمد من ال redstone. شباب redstone زايد، يعني شو نسوي؟ محل مسدود مجهول. شنو تخيل ياخذ هلا بي هو. ليش أنا حاطين؟ هيك مسوي. هنا ادوات هيك سويته مال بيت محمد القديم. هنا محلي الجديد، هاي ما شوفتكم اياه، محل حصونه. هاي اول حصان. ما شوفت. هذا اول حصان طبعا اسمه king ب4 diamond وخر. هذا ثاني حصان اسمه cute، كلش cute، هذا ب2 diamond توخر. هذا اسمه صابر، بس هو مو صابر طبعا، ب2 diamond. وهنا الحساب عندكم. هذا اسمه like ب2 diamond. وهذا اسمه والله عندي مرة. شباب عنده رمح وما يضرب روحه. قلت يا له بابا والله عندي رمح. هنا فرفور ب2 diamond. فرفور. فرفور. فرفور فرفور. هسه نطلع نروح لمحلات البقيات. وانا فرفوري. هنا هسه شنو نرجع. هذا محل منو؟ هذا محل the king، لا يحتاج تعريف. هذا محلي مال خشب فارغ فارغ. ما شوفتوا محلات. اي بعدنا مو فاضيين بيه. هذا محل حمزة تم تهديمه. حمزة شوف محلك شو بقى بيه. هاي شلون ما عرفته لقيته. هذا محل محمد جديد يبيع name tag وسطلات. تعال شوف يا شباب. هاي قبل بس أوه، خلينا نفتحه. أوه، ال name tag ب5 iron وال saddle ب1 diamond. اسعار يعني مناسبة جيدة. شباب لا تقولوا غالي، انا هيك ابيع. هو هيك يبيع يعني. وين بعد؟ هاي آلة تطوير شايفيها. وهنا هاي بيبان هيك يعني من تريدون تعرفون. بعدنا يقول بيتي الجديد. هاي هنا اشجار حطيتها استعراضية. هاي مزرعة مالتي الحصان، شو اسمك والله نسيت. هاي. بس شوي شوي. شنو؟ اقرا اقرا، شو بيك ما تعرف شو مسميك انا؟ ما قاعد اشوف. دودو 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 حبيب القلب. هاي بقى هاي البلوكة منها يطبوا لحصونه اللخ، يعني حنشيلها على الباب ما حيطب لا يحصل. هذا كلبي ما له اسم. okay هاي هنا حطيت اشجار يم بيتي، شو بسرعة انا ما ادري استوى حطيتهم. هاي بيتي. هاي هنا كانت اكو هدية حط لي يمي قدامها وردة. هاي انا حطيت. هاي محمد. وهاي بوع البيت مكتوب مؤمل. هسه نروح البيت محمد الجديد وبيت علي ما شوفتكم اياه اني ذيك الحلقة. هذا بيت محمد، لا هذا ايه شباب. هذا هنا كنا نلعب تحدي الكهف فزت. ولا هاي شو مسوي؟ شو مسوي؟ هذا شو اسمه؟ اي يا معود حرامي. نقول حرامي يا اخي. هاي بيت هذا محمد. مسبح. طبعا تأسيسي تأسيسي ثم تأسيسي. لو فاضل لك لو skeleton بالمسبح. خلي اطلع اطلع. صار glitch، صار عندي glitch. واخر ماما الان قلت لا تخاف. ولي ولي ضربك. شو بس طب قلت لك محمد شباب ما مشمع بيته زين. اوه ما ودي اضرب. ما مجمع بيوته زين. هذا مسبح. هذا البيت انا مؤسسه، والله انا يا مؤسسه. ولد تعالوا، هذا عندكم يعني هيك. نبدي باول طباخ، غرفه. طباخ. تعال تلحقني ابوي. وين؟ هذا اول بيت هنا، هاي هدوم حلوات، اغلى هدوم بالامه. هاي هنا افران هنا، هاي شو اسمه عرفتوا، المهم المخزن. هنا هاي الغرفة المتواضعة. هاي غرفة. اخ اخ بيك. هنا منطقة الضيوف. يعني يلا اقعد. الاستقبال. صدق اليوم انت شلونك؟ اليوم انت ضيف، نسيت. لحم لحم. لا تفضل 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 تفضل، هذا يفيدك. كريم ولا. تفضل انت، لا لا لا، الله ياك. والله تبيع لي؟ شوف ورا الفيديو حيصير الشغلات بيع وشراء يعني. لا ما اذا تريد لك ببلاش. حلو. اذا انت تريده ببلاش، لا تريده بفلوس. لا لا لا، بفلوس لك. هاي بيتي، خلي اشوف. 5 diamond. شنو هاي؟ diamond، لا diamond، diamond. اي ان شاء الله ورا. هاي ما بيت علي، ما شفتكم اياه. بيت علي انا ما شايفه. هاي هنا شوية glowstone ات، وحدة منها وحدة منها، يعني غلط هندسي، okay. طيب. والله. شو يمه، هسه خلينا نستعرض لكم ال ender chest يا ابوي. okay ابو علي، فلوس، نستعرض لكم ال ender chest. oh my god، شنو هاي؟ شو اني ال ender شباب والله بلغش. ما شايفين ال ender chest مالتي هم. ما يقدروا يشوف. شباب يعني. ender chest cute، good good. ماما ماما، شنو الرمح مالتك وين؟ الرمح هذا حبيبي. مالتك؟ مصور اي. لا الثاني. ما عندي، ما شمرته. والله؟ اخذته. لا وين؟ فيها عندك فيه. تعال خذه. عندك، ما فد شوي اخذه. هسه شنو والله diamond يا ماما، لا. عندي كافي، اي. هسه استعرض لكم ادواتي. يا الله، تعال خل نروح يم الماي، خاف اموت، تعال خاف اموت لان ادواتي يحرقن شباب، انا مايت بالهرم هذا. معبد الصحراء رحنا. مايت بي، شو رحت طلعت مفاجآت كنت اي. فخاخ. هاي بيت حمزة. هذا ما مات الحار، تروح diamond. تعال، وينك؟ يم النهر. خل اشوفهم الجسر، ما شفت لهم الجسر المتواضع. تعال يمي، وين الجسر ولا هاي هنا اشجار حطيت هنا شكل محمد وصل للجسر. okay، هاي الجسر متواضع باو. تعال محمد، يلا. حطني يم الماي. هسه بالاول نستعمل السيف، هاي تطويراته. يدمج، اضرب. باو. لا يحرق يحرق يحرق. تعالوا نستعمل ال pickaxe، خلي اشوفكم اياه بس مع ال pickaxe يطلع، ما ادري هاي شي يسموها التطويره، يعني من اكسر فتشي وخر محمد يطلع لي اياه هيجي نفسه يعني يابا. بعد pickaxe حبيب. رجعها رجعها. تعال هسه نجرب ال axe، وينه وينه؟ اوه يا معود يا معود. هسه ترى بعد برمح والله. هسه نجرب ال bow. لك تعال، ال bow اعتقد يدفع، ما منتبه له. ما محمد واقف قدامي هنا هنا هنا. ايه هنا. هنا هنا. هو هنا. هنا هنا بابا، بس لا تتحرك، خليه هو يدفعك. دفع 10 بلوكات اللي ورا. يا معود ايمي. هذا ال bow طبعا كم سهم مرمي ما يخلص. هسه مو اثنين اسهم عندي مفرد، هاي رميات بقى اثنين باع تطويراته. طبعا هاي اشتريته، هاي تطويرات من ماما محمد البيت هو ودمج ب10 diamond. هو. وي غالي بو. ماما. شو هسه اللي هنا اوف بعد المنطقة بعد تعديل، بس بعد تعديل. طبعا هاي شغل ايدي ترى، هاي التعديل والله ولا واحد مساعدني. كذاب. شوية مساعديني شوية. شنو يعني هاي المنطقة كلها مسطحة. شباب لهنا وصلنا نهاية الفيديو. تعال خلينا نختم. محمد come come with me. شنو come؟ come with me. تعال تعال خلينا نختم. يلا شباب، لهنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى عجبكم المقطع، وبس خليك لك مع السلامة، bye.